شكرا لكل الزملاء واهلا بكم مرة اخرى. مبروك لاسبانيا، عشاق اسبانيا في الوطن العربي على هذا الفوز المستحق بعد ان كان منتخب اسبانيا الطرف الافضل طوال المباراة النهائية، هو يتوج بنجمته الثانية، ثاني كأس عالم بعد النجمة الوحيدة التي كانت على قميص لامين يامال. حتى هذه المباراة ستضاف نجمة أخرى مع كل هذا الشد، مع كل هذا التوتر. كان منتخب اسبانيا امام كل هذه الاسماء الكبيره، امام يورنتي، امام الكراز نجم التنس، امام بويول، حتى ليفاندوفسكي كان مع تشافي ومع راموس وبقيه الاسماء يشجع لاعبين منتخب اسبانيا. كان سعيد للغايه بعد ان سجل فيران توريس نجم منتخب اسبانيا نجم برشلونه هدف الانتصار، وبالتالي جاءت الفرحه هنا. نجم هذه البطولة على المستوى التدريبي دي لا فوينتي. مباراة لم تكن سعيدة ليونيل ميسي بعد مشوار مذهل في ثالث نهائي مونديالي لميسي الذي خسر نهائي مونديال 2014 في البرازيل، يخسر مرة أخرى في هذا الملعب في نيوجيرسي، فاز في روسيل في قطر، حقق لقبا وحيدا موندياليا أصلي، 3 نجوم لمنتخب الأرجنتين في تاريخه، وبالتالي يخسر الآن النهائي الثاني. قد اتفق ياسر بأن منتخب إسبانيا كان الأحق فعلا بالفوز بهذه البطولة. نعم، فوز مستحق سواء كان بالمستوى وحتى بالنتيجة، وأنا أعتقد أنه ما بدأ فيه المنتخب الإسباني من بداية البطولة أثبت ثباته في المستوى وتطوره من مباراة إلى أخرى، والدليل أنه ينهى هذا المونديال بهدف وحيد يتلقاه في مرماه. رغم ذلك يقدم نفسه بأسماء شابة، أسماء حملت الراية بعد الجيل الكبير والجيل العظيم جيل 2010. الكل لم يتوقع الكثير أن يعود المنتخب الإسباني لتحقيق يعني خلال 10 سنوات تقريبا أو تقريبا 16 سنة يعود ويحقق هذا اللقب بهذه الطريقة وأمام منتخب عنيد جدا. شاهدنا منتخب أرجنتيني يتجاوز كل الصعوبات ويصل إلى المرحلة الأخيرة، ويعني مقيد الأيادي أمام منتخب يقدم نفسه بكرة شاملة، كرة جماعية تستحق أن تكون بطلة العالم في هذا الوقت وهذا التوقيت، وتثبت دائما أن الكرة الجميلة، الكرة الشاملة هي من تحقق الألقاب دائما، وليس الاعتماد على لاعب ولو كان الأفضل في التاريخ. غريبة كرة قدم فيران توريس الذي كان يقاتل على مقعد أساسي في برشلونة، كان في الدكة في كثير مباريات، ليفا كان مفضل على مستوى المنتخب، لم يكن المهاجم الأول في المنتخب معظم فترات المباراة، يأتي ليحسم الفوز ويحسم فوز إسبانيا باللقب الثاني أمام فرحة كل إسبان، رودري الشقيق الأصغر للامين وكل إسبانيا. يعني حاسم حقيقة احنا نتكلم عليه في مباراة البرتغال، كان صاحب الاسيست المارينو اللي سجل. يعني لاعب لما يدخل اكيد ولا يتذمر، لا تشعر بأنه يتكلم او يرفض، ولما يدخل يحاول ان يقدم افضل ما لديه. حقيقة لما نشاهد مباراة اليوم اكيد ان اسبانيا استحقت انتصار عطفا على ادائها الذي كان من الدقيقة الاولى الى غاية تسجيل الهدف. هذه لقطة مؤثرة اكيد احنا نتكلم على افضل لاعب على مر التاريخ، اكيد انت تريد ان تشاهده دائما يحقق، خاصه محبين ميسي، لكن في الاخير في منطق في كره القدم لابد ان يحترم. اسبانيا كانت الطرف الافضل على جميع المستويات. اسبانيا فازت على فرنسا بدون اي عناء، فرنسا التي تعج بالنجوم، اضافه لبعض التغييرات ان راس كالوني لم يوفق في مباراه اليوم، خاصه في الشوط الثاني، بمعنى انه جعل 4 لاعبين وسط الميدان كلهم لاعبين ارتكاز، بمعنى لا يوجد لاعب طرف، فساعد المنتخب الاسباني كذلك في حصار المنتخب الارجنتيني. وان كانت يعني هذه شاهد كل هذه اللقطات بعد المباراه، يعني فريديس، انزو، جافي. أنا لا أريد على فاريديس لم يقدم الإضافة المطلوبة، وإن كان دخل من أجل أن يكون يمنح أكثر التوازن وأن يكون أكثر هدوءا، بل دخل وكان أكثر تشنجا وتحصل على الكارت أكثر. ثم انزو بمعنى يعني في مثل هذه المباريات جزئيات بسيطة تحسم مباراة. أنت الطرف الأقل وأنت الطرف الذي تعاني عن المستوى البدني، ثم تأتي وتتحصل على كارت أصفر، ثم تتدخل بتصرف في نوعا ما من التهور، فهذا يساعد معنى المنافس ان يحقق انتصار عليك. ثم اليوم لابد ان تظهر احترام لمنافسك الذي كان افضل منك على جميع المستويات في كل شيء، يعني بدنيا، فنيا، تكتيكيا كان افضل منك. يعني اكيد احنا نتكلم على ميسي لان اليوم ميسي هو افضل لاعب، يعني ما قدمه لغايه الان. لغايه الشوط الاضافي الثاني كان في 20 تسديده لاسبانيا، 0 للارجنتين. يعني الارقام تحكي على نفسها. كذلك انا دائما
أن المدرب أشدنا فيه في العديد من الأمور، في جعل فريق جيد تنافسي في حماس، تغييرات التي كانت في بعض المباريات كانت حاسمة، لكن مباراة اليوم حقيقة تغييرات لم تعطي الإضافة. كابتن محمد، أعرف حبك وتعاطفك مع ميسي، لكن لا يمكن في كل مرة أن يحدث هو بنفسه الفارق. اليوم الفروقات كانت شاسعة للغاية لدرجة أنه لا يمكن لميسي أن يصنع أي شيء أمام منتخب إسبانيا. طبعا من المرات القليلة أن كرة القدم تبقى عادلة. النهائيات كنا بنقول تكسب لا تلعب، النهارده اسبانيا كسبت ولعبت. طبعا في كل المستويات يا محمد، المستوى الفني والتكتيكي والبدني وعلى المستوى الذهني. المجموعه تكسب الفرديات، خلي بالك الفرديات هذا كابتن من نجوم البطوله. طبعا مباراه فرنسا والمباراه النهائيه. انا قلت لك يا محمد الكره الاسبانيه بتعرف تستغل اجيالها الذهبيه. الجيل الذهبي ده جيل ذهبي، خد يورو وكاس عالم. الاجيال اللي قبل كده خدت يورو وكاس عالم. توريس لو في برشلونه هيحطها في المدرجات. النهارده جات له راح حاطط ميسي في سقف المرمى. خلينا نسمع كابتن توريس نجم المباراه النهائيه متحدثا بعد النهايه. شكرا جزيلا. في الواقع في نهاية المطاف الهدف كان ل47 مليون شخص، وليس أنا فقط أو حتى اللاعبين الذين كانوا على أرضية الميدان. أعتقد أن المصير كان مكتوبا بأننا سنفوز بهذا الكأس بعيدا عن جماهيرنا، ولكن حاولنا أن نكون أقرب منهم. المباراة كانت صعبة وكنتم تحاولون أن تسجلوا الهدف، 20 فرصة بالنسبة لكم ولم يكن هنالك فرص للمنتخب الأرجنتيني. كيف رأيت كل ذلك؟ نعم، كل النهائيات صعبة جدا، وعندما يكون هنالك ميسي في الفريق المنافس فتبدأ في أن تشعر بالتوتر أو القلق، ولكن نحن كنا نعتمد على أنفسنا أن نقدم كرة القدم التي اعتدنا عليها، وأعتقد أننا أظهرنا ذلك. وكيف كذلك بحثت عن هذا الهدف، ألغي هدف لكم ولكن نجحتم في أن تفوزوا في نهاية المطاف. ما هو شعورك بأن تسجل هذا الهدف المهم؟ شعور كبير بالراحة بعد هذا الهدف. أعتقد كما قلت ربما المصير كان مكتوبا. نحمد الله على ذلك، دائما ما يمنحني القوة والطاقة من أجل أن أستمر، وفي النهاية كما أقول دائما هذا من فضل الله ويمنحه لمن يستحق. هدف إنيستا كان في التاريخ، والآن هدف فران سيبقى كذلك في التاريخ. محمد، إسبانيا تتوج للمرة الثانية. إن كان أندريس إنيستا هو البطل القومي في 2010، فاليوم أصبح فران توريس هو هذا البطل. إنها كانت ليلة القرش فران توريس في هذه المباراة، وقالها مارسيل دوساي أن على أويرسابال أن يخرج وأن يدخل فران توريس. أكثر حيوية، كان أكثر لاعب في العمق، وكانت خطورة منتخب إسبانيا أكثر مع دخول بيدري، فران وأيضا ويليامز. نعم، كانوا يحتاجون إلى نقطة مرجعية أفضل في هجوم منتخب إسبانيا في الحقيقة، وفيران توريس هو من قدم هذه القيمة المضافة في منظومة الفريق مع الآليات بالتأكيد التي أرهقت قليلا. هو تمكن أيضا من استغلال إسبانيا بطلة كأس العالم 2026 من بعد ما انتهت المقابلة قبل لحظات بالفوز على منتخب الأرجنتين بهدف 0 من بعد مباراة ماراثونية. مباراة الإخوان ما تحسمتش في الجولات القانونية ديالها، لكن مشات حتى الأشواط الإضافية، وهكذا قدر المنتخب الإسباني أنه يحرز اللقب الثاني له في تاريخه من بعد اللقب ديال 2010 في جنوب إفريقيا. ها هو رجع وحسم اللقب ديالو الثاني بدون هزيمة في هذا الكأس. المباريات ديال المنتخب الإسباني ما كانت عندهم ولا هزيمة في هذه البطولة هذه، وكانت عندهم بطولة مميزة، لعبوا مزيان، يعني بزاف ديال المباريات كانت عندهم صعيبة في دور المجموعات، لكن قدروا أنهم يتغلبوا على الصعاب، وقدروا أنهم يوصلوا النهائي، وقدروا أنهم يوقفوا قبل في نصف النهائي فرنسا كما شفنا في الطريقة اللي لعبوا بها الأداء والنتيجة ب2-0. مباراة ديال النهائي شفنا كيفاش أن الأرجنتين ولا تسديدة على المرمى، يعني أول مرة في التاريخ أن منتخب غادي يلعب نهائي كأس العالم بدون ما أنه يكون عنده محاولة صحيحة على المرمى ديال الخصم. إخوان ديالي، مبروك العشاق منتخب إسبانيا، وهارد لك المتتبعين ديال ميسي والمنتخب الأرجنتيني. وهكذا سالينا كأس العالم، سالينا هاد الرحلة اللي كانت دوزناها معكم بالأفراح ديالها
بالاحزان ديال الحزن الوحيد اللي كان عندنا هو الخروج ديال المنتخب المغربي امام فرنسا، لكن من غير هذا كنا تنطمحوا ان المنتخب المغربي هو اللي يكون طرف في هذا النهائي، لكن قدر الله ما شاء فعل. نتمنوا ان المنتخب المغربي في 2030 النسخه اللي غادي تقام في المغرب اسبانيا والبرتغال يكون حاضر ويكون واجد، ولما لا النسخه ديال المغرب ديك الساعه ان شاء الله. اخوان ديالي هادشي اللي كان عندنا اليوم، نتمنى انكم تكونوا استمتعتوا بالمباراه واستمتعتوا بكاس العالم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوناش من الشجاع تشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا دائما. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو في راسكم، الى الملتقى باذن الله.